بعد فرحي بشهر بالظبط بسبب الحركة اللي حماتي عملتها فيا بقيت في حكم المطلقة ومش عارفة اعمل ايه ولا اتصرف ازاي، وعشان كده بعتلكوا وتعالوا اسمعوا حكايتي وقولوا لي اتصرف ازاي. بس قبل ما نسمع صلوا بينا على النبي عليه الصلاة والسلام الأول في التعليقات. أنا فرحي بالظبط كان من شهر وساكنة في بيت عيلة، شقتي فوق شقة حماتي، يعني لازم أعدي على شقة حماتي وأنا طالعة. وفي يوم كنا خارجين وأنا طالعة بصيت كده في شقة حماتي لقيت سجادة مفروشة على الأرض شبه سجادة من السجاد بتاعي اللي في الجهاز بتاعي، ولقيت كام حاجة برضو محطوطة كده في الريسبشن شبه حاجات عندي. ساعتها أنا استغربت، ما دقتش قوي وقلت يمكن شبهها. ولما طلعت شقتي ودخلت بصيت على الجهاز بتاعي لقيت فعلا الحاجات دي ناقصة من الجهاز عندي. سألت جوزي وقلت له هي السجادة اللي تحت عند مامتك دي بتاعتي؟ جوزي رد عليا وقال لي هي شافت الجهاز وشافت حاجتك والسجادة والحاجات دي عجبوها قوي وخدتهم ليها. فانا قلت له يعني ايه يعني ايه حد اصلا ياخد حاجة من جهاز حد من غير حتى ما يستأذن العروسة ولا ياخد رأيها وياخدها ويفرشها في شقته؟ انزل قول لها ان انا عايزة حاجتي. جوزي طبعا رفض وقال لي ما اقدرش اعمل كده. قمت انا نازلة ونزلت لها وكلمتها بكل ادب وقلت لها لو سمحتي يا ماما انا عايزة الحاجة بتاعتي اللي حضرتك اخدتيها من جهازي. ردت عليا بكل برود وقالت لي الحاجة عجبتني، ودخلت وجت تاني ولقيتها جايبالي سجادة من السجاد بتاعها هي وبعض الحاجات كده من عندها وبتقولي خدي دول، وجت ادتني السجادة بتاعتها القديمة وبتقولي السجادة دي انا ما استخدمتهاش كتير، انا السجادة بتاعتك عجباني وهاخدها. فانا قلت لها لا طبعا، يعني ايه يعني انا مش هاخد حاجة مستعملة، ويعني ايه حاجة عروسة تتاخد من شقتها يا ماما من غير ما حد يقول لها، وحتى فال وحش انها تتفرش عند حد، انا عايزه الحاجه بتاعتي لو سمحتي. ساعتها طبعا هي وجوزي فهموا الكلام غلط وبدات تكلم جوزي وتتخانق معاه على اسلوبي معاها وان انا ازاي بطالب بحاجتي. جوزي قام لافف عليا وقام مديني بالقلم على وشي وقال لي امشي اطلعي فوق. طبعا انا ساعتها طلعت ورحت قعدت الم في حاجتي عشان امشي من البيت، وانا بلم في هدومي كلمت اخويا وقلت له ان هو يجي ياخدني. وجوزي ساعتها قال لي لو خرجتي مع اخوكي ما ترجعيش تاني. ونزلت مع اخويا ورحت بيت عنده في البيت. تاني يوم ماما كانت بتتصل بيا، عرفت طبعا مني ومن اخويا اللي حصل، وبابا كان قاعد. ولما بابا عرف الموضوع راح خد عمامي واخواتي وبعض من الناس كده وراحوا بيت حماتي وطلعوا شقتي ولموا حاجتي كلها وجهازي كله ونقلوه. ورحنا على القسم وطلب مني ان انا اعمل محضر ان جوزي تعدى عليا وان هو ضربني، وعملت فعلا المحضر. وتاني يوم على طول لقيت جوزي وحماتي عمالين يتصلوا وعمالين يستسمحونا وان الموضوع فيه سوء تفاهم ودي غلطة ومش هتتكرر تاني والكلام ده كله. انا بصراحة كنت مش عارفة اعمل ايه ولا اتصرف ازاي. انا لسه برضو في اول شهر جواز، يعني لو اتطلقت منه الناس هتقول عليا ابشع الكلام ومش هسلم طبعا لا انا ولا سمعتي ولا اهلي. لكن ابويا كان ليه رأي تاني خالص. ابويا قال لي اللي يهينك مرة هيهينك بعد كده على طول. وبصراحة هو كان عنده حق وهو هني. وانا للأسف من يوم اللي حصل ده وانا حسيت ان انا ماليش امان وماليش ظهر، لان طبعا ما خدليش حقي وان هو يضربني في حاجة مش حقهم. انا ساعتها حسيت فعلا ان انا ماليش راجل. لكن برضو ماما واخواتي البنات بيقولوا لي ان انا اتنازل وان انا ارجع له عشان كلام الناس، وعشان انا لسه بقاليش شهر الناس هتقول عليا كلام مش حلو. انا بصراحة محتارة ومش عارفة اتصرف ازاي، وكل ما اخد رأي ابويا يقول لي نفس الكلمة، اللي هانك مرة هيهينك 1000 مرة. وطبعا انا دلوقتي مش عارفة اعمل ايه ولا اتصرف ازاي، عشان كده انا بعتلكم مشكلتي، يا ريت تفيدوني وتقولوا لي اعمل ايه واتصرف ازاي. طبعا بعد ما سمعنا مشكلة النهاردة عايزة اقولك طبعا ان دايما لازم في اول العلاقة او في اول الزواج لازم هتواجهي مشاكل كتير، اختلاف الطباع، اختلاف الناس، اختلاف حاجات كتير قوي، لازم يبقى فيه تضارب في الحاجات دي كلها. ده مقبول نوعا ما وممكن يتحل مع العشرة مع التفاهم الكلام ده كله. لكن الحركة بتاعت حماتك حركة طبعا مش لطيفة وفيها يعني خلينا نقول على كل شخص الحركة بتاعتها مش لطيفة وفيها نوع من قلة الذوق وقلة الاحترام او نوع من السيطرة اللي لسه هتبان اكتر بعد كده لما من اولها بتاخد الجهاز بتاعك من غير ما تستأذنك وتاخده وتفرشه وعادي. فطبعا دي مبين بعد كده ايه اللي هيحصل. بالنسبة لزوجك فطبعا ابوكي عنده حق والف حق ان طبعا اللي يهين مراته مرة يهينها 1000 مرة، وكون ان هو ما ياخدلكيش حقك وهو عارف
ان انت مش غلطانه وان الغلط على مامته ويضربك ويمد ايده عليكي علشان خاطر بس بتطالبي بحقك، يبقى هو فعلا مش امان ومش سند ليكي. فانا طبعا انا اؤيد راي والدك في حته ان هو حفظ لك كرامتك وخد موقف يعني قوي، رد فعل قوي لا يستهان به. يعني يعرف ان الناس دي ناس ولاد اصول ومحدش يجي عليهم ولا يتعدى على بناتنا، فهو كده خد لك حقك تالت ومتلت، وهم عرفوا ان الله حق في حاجه زي كده. اللي مطلوب منك ان انت تحاولي تهدي الدنيا دلوقتي وخلاص. بعد ما خدتي حقك هترجعي وانت قويه وراسك مرفوعه وتبداي تعيشي معاه، وطبعا هتحاولي ان انت تفهميه ويفهمك، وهيبقى في بينكم برضو عشرة هتبان فيها. لكن اللي مطلوب منك ان بلاش تخلفي دلوقتي، يعني حاولي تأجلي فكرة الحمل لحد لما تشوفوا طباعكم مع بعض وهتعيشوا مع بعض ازاي، وهو من النوع اللي بيمد ايده فعلا ولا لا. حماتك مش دايمالك العمر كله، ممكن تروحي وتعيشي معاهم وما مالكيش دعوه باهله خالص وتعيشي مع جوزك وبس. شوفي ساعتها جوزك هيبقى عامل معاك ازاي، تصرفاته معاك ازاي، هل ممكن كانت غلطه وعدت او تهور منه وعدى وهيتصلح واخلاقه معاكي كويسه، لو كده كان بها. لكن بلاش فكره التسرع في الحمل من قبل ما نعرف بعض ومن قبل ما ندرس بعض ومن قبل ما نشوف ان احنا هنتفق مع بعض ولا لا. لان لما تختلفوا وتنفصلوا بدون اولاد اكيد افضل بكتير من ان انتوا تنفصلوا ويبقى بينكم اطفال في النص وهم اللي يدفعوا الثمن او ثمن تسرعكم بفكره ان هبقى ام وهبقى اب وبس. لا، الحاجات دي كلها بيبقى يعني ان ابقى ام وابقى اب ليها حاجات لازم تدفع في مقابلها، مش يعني مش اللي هو يلا امومه وخلاص ويلا ابوبه وخلاص. لا، لازم طبعا الاول نشوف ان احنا هنقدر نتعايش ونعيش مع بعض ولا لا، عشان لو حصل انفصال لا قدر الله يبقى مفيش اولاد في النص. وده كان رايي طبعا المتواضع، لكن طبعا هنعتمد على رايكم انتوا وتقولوا لنا رايكم ايه في الموضوع ده، وهل تصرف ابوها كان صح ولا غلط، ورأي أمها وإخواتها البنات صح ولا غلط. يعني ترجع له وتعيش حياتها معاه عادي ويعدوا الموقف ده بعد ما ردوا كرامتهم، ولا تنفصل عنه وتسيبه كده في الأول طالما إن هو مد إيده عليها وإن هو زي ما هنها مرة هيهنها 1000 مرة. فهنستنى آرائكم، يا ريت تقولوا لنا في التعليقات تتصرف ازاي وتعمل ايه. واستنوني كل يوم في حلقة جديدة، حكاية جديدة أو مشكلة جديدة من كلام من القلب. دمتم في حفظ الله. مي علي.